كيفاش نعرف راسي واش مسحور بكاس ديال الماء فقط؟ بزاف ديال الناس كيكونوا كيحسوا بالاعراض، الم في الراس، كيحسوا بزاف ديال الاعراض وما عارفينش باللي هذوك الاعراض يقدر يكونوا غير سحر. والله يشافي الجميع. في هذا الفيديو غادي نوريكم الطريقة كيفاش تعرف راسك واش مسحور او لا عندك سحر غير بكاس ديال الماء فقط. فما تنساش like الفيديو وتشترك في القناة وتنشر هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالك باش اللي ما عارفش حتى هو يعرف ويستافد. اول حاجة كتشد كاس ديال الماء بحال هذا يكون عامر واحد شوية، وكتقرا عليه فاتحة الكتاب، اوائل سورة البقرة، ايه الكرسي، وامن الرسول بما انزل اليه من ربه والمؤمنون، اواخر سورة البقرة، وكتقرا عليه سورة الزلزال، وكتقرا عليه الاخلاص والفلق والناس. ومن بعد يا اما كتنفت في الماء هكا كتنفت، اولا كتنفخ في الماء نفخ عادي، وكتشرب هذاك الماء. وديك الساعة غتشوف واش غتحس شي الام في الجسد ديالك اولا في الراس ديالك. ديك الساعة غتعرف باللي يمكن يكون عندك سحر. والله يشافي الجميع.